هل كانت مريم العذراء سافرة ليجوز للنساء المسيحيات السفور؟ وهل كانت فاطمة الزهراء سافرة؟ وهل كانت زوجات الخلفاء في الخلافة الأولى أو غيرها سافرات؟ كلا ثم كلا، حاشاهن كلهن. طبعا. يا الله يا المسيح، شلون تمشن سافرات وانتن يحسبوشن من اهل الكتاب؟ مريم العذراء تزعل من تشوف سافرات تمرن بنص الشباب. مسلمات شلون تمشن سافرات وانتن تعرفن حجاب ام المصاب، حجاب زينب صفن الشام ويزيد، هناك زينب حجبت حتى الخطاب. يا النساء التزمن بدين الاله ولا تطلعن سافرات بلا حجاب، بالستر تنهابن ورب السماء، تنحني الخطوات شن كل الرقاب، حجاب شن شوكة بعيون الكافرين، حجاب شن راية نصر يوم الحساب. بالحجاب التزمن بكل الامور، حتى بعد الموت ما تشوفن عذاب، مو فقط ربطة تلبسنها وعباه، كون من مشتشن تخاف الذئاب. باكر باكر تموتن وحق ضلع البتول، وبقبرشن فوقشن يخفى التراب، يدخلن النار اللي يظلن سافرات، وبالجنان يدخلن اللبسن حجاب.